خاصين الخياطة، يعني باش يكبروا لكم العيون ديال الرندا، والعيون ديالكم يرتاحوا، لان مع الوقت كيمشيو. نديرو غرزة هنا بين جوج الخيوط، نجمعو كاع هاد الخيوط، نجمعوهم، نضرب حتى هنا عاود. يعني مرات كيبانو دغيا هادوك، ها تشوفوا غرزة هنا، ونخدم رندا سامبل حتى للطرف. بس انا بالنسبه لي انا ما كنخيطش للناس، يعني ما كنخيطش، يعني تعلمت الرندا باش نخيط، لكن ما قدرتش نخيط. يعني كتحتاج رندات، كتحتاج الخاطر، والانسان انه ما كيكونش كيكون. انا كتعجبني الرندا، ماشي ما كتعجبنيش، لكن ما نقدرش ندير، يعني نبقى بحال هادي، نبقى فيها نخيط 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 حتى نطلعها، ما نقدرش لا. يعني هي كتاخد الوقت تجلسي عندها باش تطلع دغيا. الا خليتيها يعني خدمتي نهار ما خدمتيش، خدمتي غير ساعة وصاي، ما غاديش تطلع. ديال العقيق غادي تطلع دغيا، اما بحال هادي حتى هادي غادي تطلع دغيا الا درتوها صغيره. ديال العقيق ملاقيه، ديال العقيق هذيك الاشياء، يعني مهم كاع الرنده اللي كتدخل فيها العقيق كتطلع دغيا. اما اللي هي سامبل وتزوقوها من الفوق، ولا كيكون فيها غير الكوزات وصاي كتزوق بالفوق بالدودات، ولا هادوك كاملين فيهم خدمه بزاف. اللي كيخدمها الناس بارك الله عليه، الله يحفظه، لان انا ما نقدرش. عاد راني ضربت هنا غرزه ما بين هذوك جوج لي الخيوط اللي يعني جمعتهم بغرزه من قبل. يعني العدد كيجي، غادي نحسب لكم العدد، ندخل هذه وصايي. يعني غرزه منا، غادي يبقى لينا هاد الخاوي اللي غادي نديرو فيها جوج 3 ديال الغرزات، يعني 3 ديال الضربات. يعني من هاد الناحيه من منا غيجي 1 2 3 هنا 4 كذلك، يعني 1 2 3 4. تشوفوا نزومي باش تشوفوا. يعني هنا كتبدا من الزوقه 1 2 3 4 ديال الغرزات، عاود 1 2 3 4. يعني تحسبوا حتى توصلوا 4. 1 2 3. انا ملي غادي نعمر هذه غادي تكون 4. دابا غادي ندير الرنده سامبل حتى نوصل هنا، عاود نخلي هذاك الخاوي، نضرب غرزه هنا وغرزه هنا، نخلي هذا الخاوي ونوصل عاود هنا ونرجع ان شاء الله. راني وصلت هنا، غادي نضرب هنا 3 ديال المرات، 3 2 3. نضرب الرنده سامبل. المهم حتى تعمروا هادو 3 3 ما توليو
يعني تبداو في الزواقه يعني المواليه، غير تعمروا هادو 3 صاي تبداو بالزواقه اخرى. من ما انا ما كنخيطش للناس، لكن انا كنتعلم تعلمت يعني الراندا، واخا ما كنخيطش للناس، لان ما نقدرش نخيط للناس، ما عنديش خاطر، لان هادو مشترط يعني غير صغارين يعني نقدر نديرهم. اما انني نجلس عند شي جلابه كامله ولا شي قفطان كامل، لا ما نقدرش، ما عنديش الوقت نجلس عنده. غير راني خيطت هاد خياطه يعني مزيره. نسيت ما حسبتش، لا حنا غادي نقلعو هادي، نعاود نحسب معاكم دابا. انا حسبت هنا كتجي كبيره، العبر يعني كيجي هنا العدد اكتر من هنا، هنا كيكون 6، هنا كيكون اكتر. غادي نحسب معاكم: 1 2 3 4 5 6 7. هنا نضربو 3 غيبقاو 2، وغادي نضربو 2 هنا. نتمنى انكم فهمتوني. المهم نتوما بداو الحساب منا، يعني تحسبوا 2 ديال الغرزات غادي نضربوهم، 2 ديال الغرزات نخليوهم، والباقي نضربوه 1 2 3 نضربوهم. هذا 2 غادي نخليه، نضرب هاد 2 ديال الغرزات، وغادي نضرب هاد هنا فين نضرب 3 يكون تماك 2 ديال الغرزات. 1 2. غنخلي نضرب هاد 2 عاود 2، غادي نخلي هاد 2 خاويين، نضرب هاد 2 ونضرب هاد فين درت 3 ديال المرات، غادي نضرب تماك 2 ديال الغرزات. المهم كاينين 2 ديال الغرزات، كنضربو 3 لكن كيخرج لينا غير 2 ديال الغرزات. غادي نعمر عاود هاد 2، انا 2 كنحسبهم من هادي حدا هاد الزواقه. نعمر 2 نخلي 1 2 ونعمر الباقي، يعني 2 3 4. الفيديو غادي يجيكم طويل، ما عرفت كيفاش ندير، واش غادي نخليه طويل. المهم انا غادي نخليه هكا. اللي بغى يتفرج فيه هكا طويل مرحبا، اللي ما قادرش يسمحوا لي، لان ما نقدرش نقدر نديرو على 3 ديال الاجزاء. غادي نشوف يمكن نديرو على 3 اجزاء، لان حتى في هذا خص يعني تشوفوا مزيان كيفاش ديروا، لان الحساب ما غاديش يجي قد
هنضرب هنا. دابا عندي جوج. لان كيبان ليش انا علاش راني نعاود نضرب في هذيك البلاصه. نضرب هنا. يعني كنت ندير لكم بشويه باش يعني تشوفوا مزيان. انا يعني نقدر ندير دغيا مي مغاديش يبان لكم. انا الخيط هكا من كيكون هكا صافي، ما كنبغيش نخيط به. يعني ندخلو هنا غادي ندير خيط جديد غادي نكملو. نحاول نسرع شويه لان سمحوا لي لان المونتاج مازال ما خرجتش عليه. يعني كندير المونتاج مي كيخرج لياش كيف بغيت. كياخد بزاف ديال الوقت، كياخد اينو ديال الوقت. ضربت هنا غادي نضرب هنا دابا. هاد السواقه دات ليا النهار كامل وانا كندير فيها. كتاخد الوقت، ماشي تاخد الوقت باش يعني نوري لكم يعني طريقه يعني باش تفهموها. يعني تاخد بزاف ديال الوقت في الفيديو. ما قدرتش نديرو في واحد الفيديو صاي. خصني نديرو في جزئين او 3. غنديرو على 3 شهور لان يكون فيديو طويل بنادم كيبل. نضرب هنا دابا غادي يكون عندي 4 ديال الخيوط، وهكا نبقاو يعني 4 ونعاودو نخيطو كيفاش وريتكم في هادو. يعني ديروا الغرزات هادوك الغرزات باش تخرج لكم هاد السواقه. دابا هنا عندنا 3 والمره الجايه غادي تكون غير 2. يعني 2 3 2 3 ان شاء الله. تعجبكم هاد السواقه، هي زوينه جميله جميله. غادي نضربو هنا. نحاول نكمل معكم هاد 3 وكنشكركم على المتابعه.